آخ منك آخ منك أنت يا ضاري يا وقلبين. الحين أنا اللي راني علموني إن بيبي بتولد؟ ها؟ هاي أمه تعالي ولدوك أمه؟ هي يمه ترى ديري بالك أنا مو مهم عندي يمه ولد ولا بنت أبدا مو مهم. أي شيء من رب العالمين خير وبركة يا يمه. الحين الدنيا بارد وأنتي بالنفاس يعني مو زين عليك. يلا يمه هذه بيبي. إيه أدري أدري إنها بيبي. أنت تسكت لا أطق بالعصا هذه على بحرك فاهمني. بس تدري يمه ترى مو مهم. بالمبارك يمه بالمبارك حبيبي. ياك الولد اللي كنت تنطره من زمان خلاص بيصير عندك أخو حق سمورة. اي والله يا يمه حبيبي. بس يا يمه يعني يصير عارف من الجيران ان بيبي راح تولد. ما يصير يا يمه. ماما عودة مكية انا بيبي. إيه يما أدري أدري إنك بيبي على عمك أنتي شفيت. يلا يما يلا يلا غالية أعطيني ديك شت وخر. الحين المهم الغالية حبيبتي اللي جابت لنا الولد. هاي يما قولي لي إيش تبين نسميه؟ نسميه على أبو ضاري ولا تدرين؟ لا لا ما نبي ما نبي. أنا أسميه يما على اسم أبوي. إيه أسميه على اسم أبوي. إيش فيك يما تبكين؟ لازم تفرحين يعني حبيبتي. ماما عودة مكية ظهري يعورني وايد. ليش حبيبتي؟ سلامتك سلامتك ما تشوفين شر يا يما. سلامتك يما. إي ما يخالف ما يخالف. يعني يا يما لازم نخلي ولدنا عندهم في المستشفى وهم بيخافون عليه أكثر منا؟ يما بيخلونا بس كم يوم يما يومين كذي. إيه ليش؟ في بصفار يما. إيه عادي شنو بصفار يعني؟ هذا أمر سهل يا يما. يما يما لحقي علي لحقي علي تكفين. إيه شفيت يما؟ ما أدري شوفي سمورة لونها أصفر. أشوف؟ الحمد لله يا يما ما فيها الا العافيه. حسبالي عندك سالفه. يمه ايش فيك؟ احد ما عندي ابرد ما عندك اقول لك لونها اصفر شوفي. امه هذه عندها بصفار واليهال كلهم يصير لهم كذي. اشوفهم اعطيني الحين انا افسخ ثيابها واخذها واقعد فيها بالشمس حبيبتي خلاص تصير زينه. لا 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 مو من صدقك ما اقول لك لونها اصفر تقولي لي شمس. ويا حبيبتي هذا عادي اقول لك يصير حق كل اليهال